بدك تحكي مين هو؟ بدك تحكي مين هذا ولا؟ بدك تحكي مين هذا ولا ما رح تحكي؟ ها؟ قيم ايدك عنا، قيم ايدك عنا، عمل لك. هذا هو؟ هذا هو؟ موعدتي هون بالسوبر ماركت؟ بعيد عم قلك يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك. هيك هيك الرجال بيعملوا؟ لك هي مرأة هي، والمرأة نصف المجتمع. الرجال الحقيقي ما بيمد ايده على مرأة، بالعكس بيحترمها بيقدرها. شو صاير؟ شو بيصير؟ يا عيب الشوم. قلت لي بيحترمها، يا ريتني احترمك انت وياها. دلال ساعديني دلال، شفت شو عملت لك بحبيب القلب؟ تعال هنا هون بدي كسر راسك. خلص اتركها please اتركها، بكفي توحش، بكفي اضطهاد ضد المرأة، حاج حاج تخلف يا جماعة. وانت مين بلا صغرى؟ أنا المرأة، أنا نصف المجتمع، أطالب بوقف العنف ضد المرأة العربية. يا متخلفين يا متوحشين يا رجال. باينته قوي وحقيقي. حقيقي لكن مو حقيقي. سعيد. ايوه قوم حبيبي قوم. شو صار؟ خلص التصوير؟ طلعنا زراف؟ لك طلعت مو كاميرا خفية. لا شو صار فيكي؟ مو كاميرا خفية؟ لا طلعوا عصفورية. الله لا يوفقهم، تخانقوا وتصالحوا وراحوا على بيتهم عم يتغازلوا. بعت له حما يعني اكلنا قتلي على الفاضي. ايه حبيبي قوم يلا قوم. تعي تعي. قال يا داخل بين البصلة وقشرتها.